في الليلة الماضية كانت كلمات الجد قد تسللت بعمق إلى قلب علي، وفي الصباح التالي استيقظ مبكرا كأن شوقا جديدا لمعرفة سر خفي قد أيقظه. علي وهو يجلس: جدي، هل ينبغي أن أشعر أن لي قيمة؟ أحيانا أشعر أنني مجرد طفل عادي. الجد مبتسما: يا علي يا بني، هذا سؤال عظيم. نعم، يجب أن تشعر أنك مهم، لكن ليس مع الغرور بل مع الشكر. علي: مع الشكر. الجد: نعم، أن تدرك أن الله هو الذي خلقك، هذه الحقيقة وحدها تجعلك مميزا. الثقة بالنفس هي في حقيقتها شكر لنعم الله وليست كبرياء. علي: جدي، هل علي أن أنمي مواهبي؟ ولماذا؟ الجد: بالتأكيد، فالنعم التي منحك الله ليست للزينة فقط، بل لتستعمل وتنفع بلطف. عندما نصقل مواهبنا بالاجتهاد، نصبح أفضل نسخة من أنفسنا، أناسا نافعين للآخرين. علي متفكرا: جدي، إن أصبحت إنسانا صالحا، هل أستطيع أن أفعل شيئا للآخرين؟ أن أترك أثرا؟ الجد مبتسما: بالطبع يا علي، تستطيع أن تقدم الكثير، أن تساعد، أن تشجع، أن تواسي، أن تبتكر شيئا جديدا. فكلما ارتقيت بنفسك، ساهمت في تحسين العالم من حولك. علي بعينين متألقتين: إذن ما هي مسؤولياتي مع هذه المواهب الخاصة يا جدي؟ الجد بصوت عميق: هذه المواهب أمانة يا علي، واجبك أن تستخدمها في الحق والعدل والخير، لا تهدرها في الكسل أو الضلال. تمسك بالصدق دائما ولو كنت وحدك. الإنسان الصالح لا يعيش لنفسه فقط، بل يساعد الآخرين، يقيم العدل، يقول الحق، ويجعل الدنيا مكانا أفضل. وهذه هي روعة الإسلام، أن تيسر الخير للناس. علي مفكرا: جدي، إن فعلت هذه الأعمال الصالحة، هل تصبح مواهبي ذات هدف؟ هل تصبح مسؤولية علي؟ الجد بجدية: نعم يا علي، كل نعمة من الله هي أمانة. إن كان لديك علم، فعليك أن تنشره. إن كان لديك حب، فعليك أن تنثره. وإن كان لديك شغف، فاجعل منه وسيلة للخير. علي: وجدي، ما هي مسؤولياتي كمسلم؟ الجد وعيناه تلمعان بالنور: المسلم هو الذي يحمل للعالم رسالة الله، رسالة حب وعدل وصدق ورحمة. عليك أن تتعلم، أن تطبق، ثم أن تدعو الناس إلى الخير. ذلك هو رسالتك الحقيقية ومسيرة حياتك. وتذكر، الله سيكون معك في كل خطوة تخطوها في سبيل الخير. علي بحزم: جدي، أريد أن أتعلم، أن أعرف نفسي، وأن أرضي الله. الجد بحنان: يا بني، لقد أخذت الخطوة الأولى، خطوة معرفة نفسك والاتصال بالله. وهنا يبدأ الناس العاديون في أن يصبحوا عظماء. علي بحماس: جدي، سأتعلم، سأنمو، وسأستعمل كل ما عندي لرضا الله. الجد مبتسما: تذكر يا بني، عندما تعيش لله، يفتح لك أبوابا أعظم من أحلامك. عندما تعيش لله، يفتح لك أبوابا أعظم من أحلامك. علي من قلبه: أريد أن أصبح نورا يا جدي، نورا لا يضيء فقط، بل يبد الظلام من حوله. يسكت الجد، وعيناه تترقرقان بالفرح والسكينة والأمل. الجد: وهذا هو المعنى الحقيقي لمصاحبة القرآن، أن لا تكون قارئا فحسب، بل أن تكون عاملا به.
أن تصبح مسلما يشع حبا وعدلا ورحمة وصدقا. في السماء يسمع رعد خفيف كأنه تصديق من الله. يرفع علي بصره نحو السماء ويهمس في قلبه. علي في قلبه: يا الله، اجعلني ما تريد. أريد أن أكون نورك في هذه الأرض. هلأل. وهكذا تحولت رحلة علي في البحث عن نفسه إلى رحلة في البحث عن ربه، لأن من عرف نفسه عرف ربه.